امريكا حاصره. هذا حمزة نفسه؟ ايه. هو اخويا، بس انا ما اريد اقول له انت اخوي. ليه؟ لما جاي يتقبل الوضعية هو يكرهني. ليه؟ اقول له انا اخوك. إيه. بس هو شوف، احنا انولدنا توم. إيه. بس فرقونا، هو صار وحده ويكره العالم ويعارك ليش؟ فيهم. ليش؟ بس انا قلبي طيب، انا اريد يصير اخوي. إيه. بس نبغى تريد اروح احكي لك وياه؟ لا، احنا هسه راح نروح نحرر ونروح نفهمه واقول له انت اخوي. خوش؟ ايه. يلا يلا. امشي. يلا امشي. حمزيكو، ليش خطفت سجانيكو؟ اخطفه وناوي اكتله. يعني هيك صارت مو؟ انا ما ناوي اقاتل، بس انت راح تجبرني. انت كنت سجانيكو بس يبغوه. انت بعدك ناوي تقاتلني لو كان اخوك وانا احبك. يا وليد. كسرت قلبي يا اخوي. هو انت مسوي عندك؟ انت بس قصادك يسوي شو؟ انت بعدك ناوي تقاتلني. اسمع اسمع، انت سلبت. اسمع اخوي، انا من نصر عصبي ماكو اتشابه. انت بالقاع شلون؟ انا شفاته طبعا، سمعت هذا انت بالقاع. خوش بعد انت بتصير. انا ما اي هذا مالتك طلع. حتى باع ما اريد اقاتل اني. لا انت اخويا ولا انا عقبك. مقاميسكو حساميسكو اذهب واتني براسه. قلت لك انا ما اريد انا اموتهم، بس انت راح تجبرني. انهض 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 ايها الاحمق، انهض انهض ولا غرست السيف في كرشك. علي ايسكو محسن ايسكو اذهب ولا اتقن هذا الاحمق درسا. سوف ندخلك درسا لن تنساه. اذهب يا سيدي، اذهب يا سيدي، ما انسى. اذهب يا سيدي. انا لمباركتك ايها اللعين، تقدم الي. وقع سيفي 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 لا شتوي. انني احببتك يا اخي، تحشيشاتك جميلة. جميلة يا باب الشرقي. جميلة يا باب الشرقي. جميلة يا باب الشرقي.